صدق الله العظيم. إخواني الأفاضل ورئيس الحفلة الميمونة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أخطب أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول موضوع صيغة النبي الفرقان في آيات القرآن. إخوتي في الله، ذات يوم جلست متوضئا ومؤدبا أمام القرآن وسألت: أخبرني عن وجه رسول الله عليه الصلاة والسلام. فأجاب القرآن: والضحى. قلت: أخبرني عن كيفية جمتي. فأجاب: والليل إذا سجى. قلت: أخبرني عن لساني. فأجاب: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. سبحان الله. قلت: أخبرني عن عين الرسول عليه الصلاة والسلام. فأجاب القرآن: ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. سألت القرآن عن حال صدري. فقال: ألم نشرح لك صدرك. قلت للقرآن الكريم: أخبرني كيف كان أخلاق أمام الأنبياء عليه الصلاة والسلام. فأجاب: إنك لعلى خلق عظيم. سألته عن صلته مع ربي. فأجاب: فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. وتارة قال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. قلت: أخبرني عن أهل بيتي. فقال: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وتارة قال: وأزواجه أمهاتهم. ومرة قال: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. قلت: حدثني عن مدينتي. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سألت القرآن عن أوصاف سيد الرسل عليه الصلاة والسلام. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سألته عن أصحابه عليه الصلاة والسلام. فأجاب: أولئك هم المفلحون، أولئك هم المؤمنون حقا، أولئك هم الراشدون، أولئك حزب الله. ولله در حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه، حيث مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولاه ما كان شمس ولا قمر، لولاه ما كان شمس ولا قمر ولا بهار ولا الليل لمحتلم، لولاه ما كانت الدنيا بأجمعها، لولاه ما كانت الدنيا بأجمعها ولا نبات ولا شيء من النعم.